دقيقة في التثقيف المالي مع مرصد الاندماج المالي. عندك مشروع صغير ولا تحب تحسن ظروف العيشة متاعك وما لقيت حتى بنكة ولا مؤسسة مالية باش تمولك؟ مؤسسات التمويل الصغير على ذمتك باش توفر لك قرض صغير microcrédit توصل قيمته حتى ل 40 مليون، والمدة اللي يخلص فيها تنجم توصل ل7 سنين، وهذا بالاتفاق مع المؤسسة. وباش تحسن استغلال القرض، مؤسسات التمويل توفر لك زادة برامج مرافقة وتأطير وتدريب أهلك أكثر باش تبعث مشروعك وتنجح فيه. تحب تتمتع بقرض؟ قدم مطلب مباشرة في مقر المؤسسة ولا عن طريق فرع من فروعها، وكل مؤسسة مطالبة باش تجاوبك كتابيا في وقت محدود حتى في حالة الرفض. وإذا تعرضت لأي مشكل مع مؤسستك وما لقيتوش حل، تنجم تتوجه لسلطة رقابة التمويل الصغير ACM، وهي تعاونك باش تلقى حل في إطار القانون. أما رد بالك، ما تتعامل كان مع مؤسسات التمويل اللي مرخصت لها وزارة المالية. والأكثر معلومات زوروا موقع مرصد الاندماج المالي بالبنك المركزي التونسي oif.bct.gov.tn. مع التثقيف المالي نطور معرفتي ونحسن التصرف في مالي.